اللهم لا ترفع لليهود في القدس راية ولا تحقق لهم في غزة غاية. اللهم أغيث أهل القدس وأهل غزة وأهل فلسطين، اللهم اشدد أزرهم، اللهم اربط على قلوبهم، اللهم انشر السكينة على قلوبهم، اللهم انزل عليهم دفئا وسلاما وأمنا وأمانا. اللهم تقبل شهداءهم واشف مرضاهم، اللهم تقبل شهداءهم واشف مرضاهم، اللهم تقبل شهداءهم واشف مرضاهم، اللهم ارحم الأمهات الثكالى منهم الأرامل، اللهم ارحم شيوخا ركعا وأطفالا رضعا وشبابا سجدا. اللهم عليك بالسهائنة المعتدين ومن والاهم وساعدهم، اللهم شتت شملهم وبدد قوتهم وفرق جمعهم، اللهم أرنا فيهم آثار وعجائب قدرتك، اللهم مزقهم شر ممزق يا رب العالمين، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم لا ترفع لليهود في القدس وغزة ولا تحقق لهم في فلسطين.